أكبر خطأ يقع فيه الناس مع المحامين أنه يأخذ معلومة عامة ويطبقها على واقعة خاصة. يعني تسمع محامي مثلا الآن، تفتح قناة المحامي إبراهيم المهيزع، تروح لبعض المقاطع وتطبق المقاطع 100% على واقعتك. لا شك أن تلك التوجيهات اللي تسمعها من المحامي سواء في تويتر، في اليوتيوب، أو في مكالمة هاتفية، هذه توجيهات عامة تستطيع تطبيق أجزاء منها على واقعتك بنسبة 80%، 90%، 100%، 70%. لكن إذا طبقت الواقع 100%، الإشكال ليس في التطبيق. أحيانا تخطئ في فهم الكلام أو في التطبيق ثم تتفاجأ أن النتيجة مختلفة عما سمعت. لذلك من أكبر الأخطاء أنك تطبق الكلام النظري على الواقع العملي مباشرة. لابد أن يكون بين مرحلة التطبيق النظري والتطبيق العملي موازنة ومناسبة بين تطبيق الجانب النظري على الجانب العملي. لذلك تحقق قبل أن توقع أي مشورة على واقعتك، والأفضل أن تكون المشورة على نفس الواقعة. يعني مثلا أنا في أحد الحلقات تكلمت عن الدعاوى الكيدية، وأن الدعوة الكيدية لا تثبت إلا ببينة. فممكن شخص يفهم هذا الكلام أني أنا مهما أقمت دعاوى طالما أن المدعى عليه ما يستطيع أن يثبت علي كيدية الدعوة بالبينة، أني سأنجو من هذه القضايا ولن يرجع علي بأي قضية. لكن يتفاجأ أن يقام عليه دعوة كيدية وتثبت المحكمة أن الدعوة نعم كيدية، ويعزر على الدعوة الكيدية، فيجد تضارب بين ما سمعه نظريا وبين ما رآه عمليا. وسبب التضارب لأنه أخطأ في فهم الكلام أو أخطأ في تطبيق وتنزيل الكلام على الواقع. الخلاصة: لا تطبق كلاما نظريا على واقع عملي إلا وقد تحققت من مناسبة هذا التطبيق. وكذلك الكلام النظري العام قد يختلف عن الواقعة الخاصة، فلذلك تحقق من مناسبة المشورة على واقعتك، والأفضل أن تستشير وتعرض واقعتك بشكل كامل، وأن تكون المشورة أو التوجيه بناء على حيثيات الواقعة الخاصة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.